بترجع بتقول له تعال، بيرجع بيخاف سلوم. لا هلا مشي حاله، نحن اصلا مخلينه هون، خليه بقى يبطل يخاف. هلا ما لعبوا اليوم، بس انه عادي. ولا رعبني، يفضح عينه رعبني. ليك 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 ليك، هو صوته بخوف. شو هاي؟ يا الله بتطلع فيك كأنه حقيقي. يا رب دخيلك. يا ويلي، شو؟ مين ابو بيبي؟ يلا يروحوا يعملوا بيبي. هون شو في هون؟ ليك كيف قعد الكل. حجم سند، يعني شايفه ابني، يعني مو بس شايفه عملاق يمكن. يا عمري انا اول ما دخلنا، بس سنود سنود زلمة. تعرفوا ليش؟ تعال شوف. لانه هذا يا ماما، انت شفت اللعبة اللي عندك بالبيت سند؟ ماما شفت اللعبة اللي عندك بالبيت كيف انت بتحركها؟ هو نفس الشيء. هذا في حدا عم بيحركه في لعبه. سنوده مامي، في لعبه جواته عم تحركه، عرفت؟ يعني مو حقي. شوف الشجرة كيف. تعال تعال شوف ليش عندنا تعال، الشجرة بتتحرك شيء؟ لا. تعال يا عم، تعال شوف الشجرة هي كيف عم تتحرك. شايف كيف هي لعبه؟ لانه يا عمري، لانه يا ماما سنوده، هدول الديناصورات كانوا زمان موجودين، بس هلا ما عادوا غير موجودين غير باللعبة. okay؟ هدول ديناصورات بس. ما في ديناصورات، هدول بس لعبه. هلا هلا بدك تلعب مع الديناصورات؟ لا. لكن لا. هلا بروح على الالعاب، بس انا عم خبرك على الديناصور ما في غير لعبه، ما في بالواقع ماما، انقرضوا. ما تخاف، ما تخاف. okay ما تخاف. شوف حتى الشجرة شو؟ خلص ما في داعي نخاف. انفع. شفتوا النوفة كيف؟ بس هي الشجرة ماما بحياتنا ما بتتحرك، وعيونها. طيب انت شفت شي شجرة لها عيون؟ بس هي، لانه هي لعبة. okay؟ ما في شجرة بتحكي ماما، الا اذا، الا اذا الله يبعدنا، متلبسة جني. لا لا، جاب سيرة الجن يا رب دخيلك. شايفين طلعوا سند ماما، سند عم يطلع به. شوف طلع، طلع فيني ماما. شوف هذا لعبة، لعبة، شوف لعبة. والله أنا خفت منه، أقسم بالله بلا مزح، أنا خفت منه. شايف كيف لعبة؟ ها تعالوا، شايفين؟ شايفين كيف لعبة هو؟ لك ماما لعبة، لعبة، هذا ما يكون حقيقة لياكلني بلقمة أنا. أقسم بالله براحة بلا مزح. شوفوا لي هذا الثاني. أنا كمان أحب. ماما شفت ما فيه شيء، ما فيه شيء. لك هاد لعبة والله لعبة. فكرة سند أول مرة أجى لهون كان عمره شي سنة وشوي. no problem، no problem عمري، أنا بنوتي الحلوة ما بتخوف. كان عمره شي سنة و8 شهور تقريبا، تقريبا ايه. 5. انت رح تروحي على ال6، رح يصير عمرك 6. يا عمري. شو هاي ماما؟ هاي فراشة؟ لا هاي مو فراشة يا ماما. يا ماما يا بس هذا لعبة، لعبة. شوف يي يي، شوف الديناصورات الصغيرة بيطلعوا من قلب البيضة، بيفقسوه بيطلعوا. شايف شو صغار؟ لكن يا الله، شايف كيف صغار؟ شو ميرو؟ عن جد شايف كيف الديناصورات بتجي؟ ايه الديناصورات هيك بتجي بالبيضة، هنن بيكونوا بالبيضة، بعدين بتفقس وبيطلعوا وبيجوا اشكال والوان. شو هالصوت؟ تعال لسه في واحد تاني هون، بس هدول شايفهم كلهم ماما، كلهم العاب. وانت كنت زلمة فكيت له سنة. لو تشوفوا سنود كيف فك سنة للديناصور. ايه. شوف هاد. نمشي بالسيارة. شو؟ نمشي بالسيارة. بدي افك لك سنك. اي اي اي. Come here, come here. تعال شوف هذا الديناصور الصغير. wow. هذا الديناصور. wow. فصيلة. ديناصورات بس. ايه بس انه يعني عن جد الحمد لله انه اللي انقرضوا وما ضلوا على زماننا، فالحمد لله. عن جد بدي اشوف ايش سبب انقراض الديناصورات عن جد. هلا صار عندي تعال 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 شوف هاد سنود، سنود شوف هون كيف البيضة. يا ماما انه هو الديناصور بيكون بقلب بيضة baby، وبعدين ما في baby. بلا هو لما بيكون بقلب البيضة هيك بيكون baby صغير كتير كتير كتير. ايه بيكون baby صغير وبعدين بيكبر شوي شوي. بكسر. إيه لكن بتنكسر البيضة وبيطلع. عرفت كيف؟ ليش هيك عيونه؟ يا ماما هو لأنه هيك بيجي عيونه من يعني الله خلقه هيك. هو اللي كسر لحاله؟ ايه بينكسر لوحده بس صار الوقت. هيك؟ ايه بيكسر البيضة وبيطلع. okay؟ يلا تعال. شاف كل الديناصورات. شو يا ماما؟ انا بخاف الديناصور. لك انت زلمه، انت زلمه، قال له نحن الزلمه الخشنه. الديناصور؟ ايه. لا لا. ايه. أي حاجة. ايه ما بيتحرك، قال له نحن زلم خشنه. سنود نحن زلم شو؟ شو بتقول لهم؟ خشنة. قولي عمري. شوف اجى الديناصور. ما اجى الديناصور، وين اجى؟ افتح له. هلا. شوف. هلا. وين الديناصور؟ ما في. ما في. هو قال ما في، هلا بتشوفي ما في ديناصور. كسرته قلعته. اطلعوا يا ماما اطلعوا. طلعتوا لبرا؟ ايه خاف مني هرب. هلا؟ ايه لانه بيشوفني باكل شايف؟ لحمة وأنا شايف؟ بطل. ايه. بيشوفني يا ادخلوا. كمان. باكل لحمه كثير. انت كمان بطل؟ انا كمان. يا عمي يلا عدو. شو يا عمي؟ بس باكل. يا رايحين على المطعم يا ماما، والله مو بس انت جعتي كلياتنا جعنا. احلى شيء سلمى بيقول لي هلا ماما وين رايحين؟ قلت له رايحين ناكل. قالوا بعدين؟ قلت له شو بدك يعني وين بعدين يعني؟ قال بدي اروح عند القرش واروح بس عند اذا لاحظتي الاولاد لو دخلوا يلعبوا كان ما قالوا جوعانين. لكن لاحظتي؟ لانه هلا في فكره. ايه الولد عقله بس صار باللعب. هلا فكره انه رايحين على البيت، انه مو قلت له انت خلص لبكره لا بدنا نروح على المطعم. نروح على المطعم ناكل يا معقولة ماما. يعني ما نروح ناكل؟ بس سند عم قول لهم، قال لي انه بعد المطعم بده يروح لعند القرش والتمساح يفك لهم سنهم. يا لطيف. مو انت هيك قلت لي؟ يا عمري. تفضلوا تفضلوا، انتبهوا انتبهوا. ايوه جايين على مطعم هيك بتحسوا هيك بقلب الغابات. راحوا على الشلال الاولاد. وين وين؟ هون موجود القرش منشان نفك له سنه. يلا انزل. ما في؟ لا في. يلا تعال. ليش حاسه مسكر المطعم؟ لا الله يخليك. يا سواد وجهي، يا سواد وجهي. بس كان خبرنا الفاليه برا، قالنا يعني كان قالنا شافنا فايتين. لا اكيد فايت. متفائل بالخير حبيبتي، متفائل والله متفائل. بس مطعم غربي هذا، انا عم روح صير على المطاعم الغربيه لانه بصراحه لحقان على المطاعم الشرقيه. بكره بس ننزل على سوريا وهيك الله بكيكم مشان كرشي. المطاعم الشرقيه اكلنا يا اخي بنصح، هدول الغربيه بيبقى هيك. بدنا نشوف برا. هلا هون نشوفوا في مرجوحه وهيك. Check check outside please, check. خلينا نشوف الطقس كيف. ليكي هون بيلعبوا شوي في نطيطه. والله حلو الجو برا يعني بينقعد. Good, it's good, no problem. Yeah yeah. جيبهم والله يسنوا. خليهم هون. تعوا بابا تعوا يا حبيبي. الاولاد يا الله اليوم كان yeah yeah. شغلنا هلا هذا المكيف الصحراوي. وين؟ لا لا حلو. ها ليك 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 ليك. ها ها. يا اول شوفوا اول نطيطه بعدين هاي شو بدكم تلعبوا؟ اول هاي. يلا اطلعوا روحوا العبوا يلا. نططوا هون، العبوا هون شوي، ماشي الحال. يدبروا حالهم. هي تشكيزه، في مراجيح هون، في هاي زحليقه بينزلوا. لك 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 الطاقه اللي عند الاولاد، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الطاقه اللي عنده بتحسي فتحت لهم باب السجن ركضوا. شو يا حياتي انا؟ ايه ايه شو ما بدك؟ لا روح روح اطلع يلا ما بدك. يلا لشوف، روح مع اختك. ايه هي كبيرة للابطال هاي. يلا يلا لشوف، يلا لشوف، روح يلا نطوت معها. يلا يلا روح، يلا ايوه روح لهونيك، روح على النص، على النص. يلا روح، لا روح لهونيك، روح لجوا، يلا روح لجوا، فوت لعند ميرو. استني بابا، استني شوي، wait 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 wait. روح لعند ميرو، يلا روح على النص، go go go، يلا نطوت، ايوه برافو. يلا بابا شوي شوي انت وسنود يا حياتي، شوي شوي. لك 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 لك. اذا ما هالمرة بدي اخلي الديناصور ياكلك عن جد، بدي هذا اخليه ياكلك ويريحني منك بقى. روح. شو حاجة قررت؟ شو بدي اعمل؟ تعي ست الحسن. حبيت المكان كثير على فكرة، انا المكان يعني كثير كثير حلو ورايق، كله خضار وما خضار لسه في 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 نهر انا شفته يمكن هونيك من هون، من هون. ننوش تعي معي، تعي. ما هو ايه، تعالوا شوفوا هون إيه، مثل عاملين مثل نهر يعني. طبعا هذا كله هن بيعملوه صناعي، ما انه يعني من قلب جبل او شيء، بس قادرين يعملوا هيك. شايفين؟ حاطين سمك. المفروض بتوقع اكيد اللي عامل هالفكرة اكيد ليكن.